السلام عليكم. وعليكم السلام. معلم ليش مبعدين؟ فاتحين نص البلد. معلم صار في سنة لوصلت لهون، طلع والشيشة صار خمري بالمشي. تفضل، ايش طلبك؟ ايش لازمك؟ معلم ما بخفيك، انت اخوي، بدي شغلة ما تصرف، تكون اقتصادية وحلوة. يا مازوت والله. ايه الاوفر. مازوت، تفضل. عندنا هالسيارة ديزل واقتصادية، تنكتها 300. معلم بدي شيء اوفر. هلا في عندنا سيارات ال hybrid اذا سمعت فيهم، بيجوا عبارة عن بنزين وكهرباء، بتعمل تنكة 600، كثير مناسبة. معلم طب بقدر اعمله مازوت وكهرباء بحيث تعمل لي 900 بالتنكة؟ ان شاء الله اعتمدناه. معلمي انا بدي افحص، الفحص عليك، ما زبط الفحص مصراتي بجيبي، سيارتك عندك. معلم هي محطوطة؟ شغلتها بوليش. عليك. ايش بتسوي؟ معلم هي دولابة نازل. بده اياه؟ عليك. معلم وين هي؟ عندي اياها بس بدها تركيب. تركيبة عليك ها؟ معلم هالصملتين عليك. معلم هي موسخة، غسيلة عليك. ما زودتها كثير كان. معلم ما زودتها، أنا جاي أشتري، ما بدك بلاها، مصراتي عندي سيارتك عندك. عليك. لا عليك وعلى بعتك لعندي.